असा प्रोग्राम के अॻिते वधाईंदे प्रोग्राम जो आगाज़ अल्लाह तबारक व तआला जे पाक कलाम सां कंदासीं। ऐं मां हाणे तिलावत कलाम पाक लाइ गुज़ारिश कंदुसि पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत क़िबला पीर सैयद मीर मोहम्मद शाह बुखारी साहब के जेको तिलावत कलाम पाक पेश कंदो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله